بسم الله الرحمن الرحيم. وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا وكفى بالله حميدا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله جبارا وكفى بالله قهارا وكفى بالله عليما وكفى بالله خبيرا وكفى بالله شكورا وكفى بالله حفيظا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا وكفى بالله حميدا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله جبارا وكفى بالله قهارا وكفى بالله عليما وكفى بالله خبيرا وكفى بالله شكورا وكفى بالله حفيظا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا وكفى بالله حميدا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله جبارا وكفى بالله قهارا وكفى بالله عليما وكفى بالله خبيرا وكفى بالله شكورا وكفى بالله حفيظا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا وكفى بالله حميدا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله جبارا وكفى بالله قهارا
قهارا وكفى بالله عليما وكفى بالله خبيرا وكفى بالله شكورا وكفى بالله حفيظا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا وكفى بالله حميدا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله جبارا وكفى بالله قهارا وكفى بالله عليما وكفى بالله خبيرا وكفى بالله شكورا وكفى بالله حفيظا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا وكفى بالله حميدا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله جبارا وكفى بالله قهارا وكفى بالله عليما وكفى بالله خبيرا وكفى بالله شكورا وكفى بالله حفيظا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله كريما وكفى بالله مجيبا وكفى بالله مجيدا اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته